حكم المنية في البرية جاري، ما هذه الدنيا بدار قرار، بين يرى الإنسان فيها مخبرا حتى يرى خبرا من الأخبار. طبعت على كدر وأنت تريدها صفوا من الأقذاء والأكدار، ومكلف الأيام ضد طباعها متطلب في الماء جذوة نار. وإذا رجوت المستحيل فإنما تبني الرجاء على شفير هار. فالعيش نوم والمنية يقظة، والمرء بينهما خيال سار. والنفس إن رضيت بذلك أو أبت منقادة بأزمة المقدار. فاقضوا مآربكم عجالا، إنما أعماركم سفر من الأسفار. وتراكضوا خيل الشباب وبادروا أن تسترد فإنهن عوار. فالدهر يخدع بالمنى ويغص إن هنى، ويهدم ما بنى ببوار. ليس الزمان وإن حرصت مسالما، خلق الزمان عداوة الأحرار. إني وترت بصارم ذي رونق، أعددته لطلابة الأوتار. أثني عليه بإثره ولو أنه لم يغتبط أثنيت بالآثار. يا كوكبا ما كان أقصر عمره، وكذاك عمر كواكب الأسحار. وهلال أيام مضى لم يستدر بدرا ولم يمهل لوقت سرار. عجل الخسوف عليه قبل أوانه، فمحاه قبل مظنة الإبدار. واستل من أترابه ولداته كالمقلة استلت من الأشفار. فكأن قلبي قبره، وكأنه في طيه سر من الأسرار. إن يغتبط صغرا فرب مفخم، يبدو ضئيل الشخص للنظار. إن الكواكب في علو محلها لترى صغارا وهي غير صغار. ولد المعزى بعضه، فإذا مضى بعض الفتى فالكل في الآثار. أبكي ثم أقول معتذرا له، وفقت حين تركت الأمدار. جاورت أعدائي وجاور ربه، شتان بين جواره وجواري. أشكو بعادك لي وأنت بموضع، لولا الردى لسمعت فيه سراري. والشرق نحو الغرب أقرب شقة من بعد تلك الخمسة الأشبار. هيهات قد علقتك أشراك الردى، واغتال عمرك قاطع الأعمار. ولقد جريت كما جريت لغاية، فبلغتها وأبوك في المضمار. فإذا نطقت فأنت أول منطقي، وإذا سكت فأنت في إضماري. أخفي من البرحاء نارا مثلما يخفي من النار الزناد الواري. وأخفض الزفرات وهي صواعد، وأكفكف العبرات وهي جواري. وشهاب نار الحزن إن طاوعته أورى، وإن عاصيته متواري. وأكف نيران الأسى ولربما
غلب التصبر فارتمت بشراري. ثوب الرياء يشف عما تحته، وإذا التحفت به فإنك عاري. قصرت جفوني أم تباعد بينها، أم صورت عيني بلا أشفار. جفت الكرى حتى كأن غراره عند اغتماض العين وخز غراري. ولو استزارت رقدة لرمى بها ما بين أجفاني من التيار. أحيي الليالي التم وهي تميتني، ويميتهن تبلج الأسحار. حتى رأيت الصبح تهتك كفه بالضوء رفرف خيمة كالقار. والصبح قد غمر النجوم كأنه سيل طغى فطفى على النوار. لو كنت تمنع خاض دونك فتية منا بحار عوامل وشفار. ودحوا فويق الأرض أرضا من دم، ثم انثنوا فبنوا سماء غبار. قوم إذا لبسوا الدروع حسبتها سحبا مزرورة على أقمار. وترى سيوف الدارعين كأنها خلج تمد بها أكف بحار. لو أشرعوا أيمانهم من طولها طعنوا بها عوض القنا الخطار. شوس إذا عدموا الوغى التجعوا لها من كل أوب نجعة الأمطار. جنبوا الجياد إلى المطي وراوحوا بين السروج هناك والأكوار. وكأنما ملأوا عياب دروعهم وعمود أنصلهم سراب قفار. وكأن من صنع السوابغ غره ماء الحديد فصاغ ماء قرار. زردا فأحكم كل موصل حلقة بحبابة في موضع المسمار. فتسربلوا بمتون ماء جامد وتقنعوا بحباب ماء جاري. أسد ولكن يؤثرون بزادهم، والأسد ليس تدين بالإيثار. يتزين النادي بحسن وجوههم كتزين الهالة بالأقمار. يتعطفون على المجاور فيهم بالمنفسات تعطف الأبار. من كل من جعل الظباء أنصاره وكرمن فاستغنى عن الأنصار. وإذا هو اعتقل القناة حسبتها صلا تأبطه هزبر ضار. والليث إن ثاورته لم يعتمد إلا على الأنياب والأظفار. زرد الدلاص من الطعان برمحه في الجحفل المتضايق الجرار. ما بين ثوب بالدماء مضمخ زلق ونقع بالطراد مثار. والهون في ظل الهوينا كامن، وجلالة الأخطار في الأخطار. تندى سرة وجهه ويمينه في حالة الإعسار والإيسار. ويمد نحو المكرمات أناملا للرزق في أثنائهن مجاري. يحوي المعالي كاسبا أو غالبا أبدا يداني دونها ويداري. قد لاح في ليل الشباب كواكب إن أمهلت آلت إلى الإسفار. وتلهب الأحشاء شيب مفرقي هذا الضياء شواظ تلك النار. شاب القذال وكل غصن صائر
فينانه الأحوى إلى الإزهار، والشبه منجذب فالانبيض الدمى عن بيض مفرقه ذوات نفار، وتود لو جعلت سواد قلوبها وسواد أعينها خضاب عذار، لا تنفر الظبيات عنه فقد رأت كيف اختلاف النبت في الأطوار. شيئان أنقشعان أول وهلة، ظل الشباب وخلة الأشرار، لا حبذا الشيب الوفي وحبذا ظل الشباب الخائن الغدار. وطري من الدنيا الشباب وروقه، فإذا انقضى فقد انقضت أوطاري، قصرت مسافته وما حسنته عندي ولا آلاؤه بقصار. نزداد هما كلما ازددنا غنى، والفقر كل الفقر في الإكثار، ما زاد فوق الزاد خلف ضائع في حادث أو وارث أو عار. إني لأرحم حاسدي لحر ما ضمت صدورهم من الأوغار، نظروا صنيع الله بي فعيونهم في جنة وقلوبهم في نار. لا ذنب لي قد رمت كتم فضائلي، فكأنما برقعت وجه نهاري، وسترتها بتواضعي فتطلعت أعناقها تعلو على الأستار. ومن الرجال معالم ومجاهل، ومن النجوم غوامض ودرار، والناس مشتبهون في إيرادهم، وتفاضل الأقوام في الإصدار. عمري لقد أوطأتهم طرق العلا، فعموا فلم يقفوا على آثار. لو أبصروا بقلوبهم لاستبصروا، وعمى البصائر من عمى الأبصار. هلا سعوا سعي الكرام فأدركوا، أو سلموا لمواقع الأقدار. ذهب التكرم والوفاء من الورى، وتصرما إلا من الأشعار. وفشت خيانات الثقات وغيرهم، حتى اتهمنا رؤية الأبصار. ولربما اعتضد الحليم بجاهل، لا خير في يمنى بغير يسار. لله در النائبات فإنها صدأ اللئام وصيقل الأحرار. هل كنت إلا زبرة فطبعنني سيفا وأطلق صرفهن غرار. زمن كأم الكلب ترأم جروها، وتصد عن ولد الهزبر الضار.